آل محمد اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. والحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا خاتم النبيين. السلام عليك يا سيد المرسلين. السلام عليك يا حبيب الله. السلام عليك يا أمير المؤمنين. السلام عليك يا سيد المرسلين. السلام عليك يا قائد الغر المحمدين. السلام على فاطمة سيدة نساء العالمين. السلام على وعلى الأئمة الأولين. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا صديق الشهيد. السلام عليكم يا ملائكة المؤمنين في هذا المقام الشريف. السلام عليك يا ملائكة ربي المحتفين بقبر الحسين عليه السلام. عليكم مني سلام الله أبدا ما بقيت وباقي الأبد. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. عبدك وابن عبدك بالرق والطارق والخلافة والمعالن وليك والمعادن عدوك. قصد حرمك واستجار بمشهدك وتقرب إليك بقصدك. أدخل يا رسول الله. أدخل يا نبي الله. أدخل يا أمير المؤمنين. أدخل يا سيد المرسلين. أدخل يا فاطمة سيدة نساء العالمين. أدخل يا مولاي يا أبا عبد الله. أدخل يا مولاي يا ابن رسول الله. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي مفصل لزيارته. السلام عليك يا وارث آدم صفتنا. السلام عليك يا وارث نبينا. السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله. السلام عليك يا وارث موسى كليم الله. السلام عليك يا وارث عيسى الله. السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله. السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين ولي الله. السلام عليك يا ابن محمد المصطفى. السلام عليك يا ابن علي المرتضى. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء. السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى. السلام عليك يا ثارب وابن ثارب البتر الموتور. أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة ومن الله ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سميت بذلك فرضيت به. يا مولاي يا أبا عبد الله. أشهد أنك كنت نورا في الأسلاب الشامخة والأرحام المطهرة. لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك من مظلمات ثيابها. أشهد أنك من دائم دين أركان المؤمنين. وأشهد أنك الإمام البر التقي الرزي الزكي الهادي المهدي. وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وأعلام الهدى والعروة الأخطار. الحجة على الدنيا ويشهد الله وملائكته وأنبياء ورسله بكم ومن أبياتكم ومن بشرائكم وخواتيم عملي وقلبي لقلبك سيران وعمري لأمركم متبعان. صلوات عليكم بيدي أنت مني يا ابن رسول الله. بيدي أنت مني يا أبا عبد الله. قد عظمت الأذية وجلت المصيبة بك علينا وعلى جميع السماوات والأرض. فلعن اللهم كما أسرجت عن جماعة وتأيت لقتالك يا مولاي يا أبا عبد الله. قصدت حرمك وأتيت إلى مشهدك. أسأل الله بشأن الذي لك عنده وبالمحل الذي لك لدي أن يصلي على محمد وآل محمد وأن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن نبي الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن حسين الشهيد. السلام عليك يا محمد وآل محمد. السلام عليك أيها المظلوم وابن المظلوم. لعن الله أمة قاتلك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سميت بذلك فرضيت بك. السلام عليك يا ولي الله وابن وليه.
عظمت المصيبة وجلت الرزية بك علينا وعلى